السلام عليكم. غنشارك معكم الدجاج في الفران. غنحتاجو في المقادير الثومه، سكينجبير، البزار، الملحة، الصوجه معلقه صغيرة، معلقه ديال la moutarde، الكريمة، انا خلطت المقادير ودابا غادي نشرمل الدجاج. الدجاج انا كله تقبته باش تدخل له شرموله. دابا انا منين شرملت الدجاج غادي نخليه يرقد يشرب شرموله وعاد ندخلو للفران. الدجاج اللي شرملت معاكم ديك الشرموله اللي بقات عليه درتها البطاطا والبصله، ودابا غادي نغطيه وندخلو للفران. هاد الدجاج اللي شاركت معاكم كيجي غزال بالصحة والراحة.